Coucou البنات، ça va؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير في احسن الاحوال. جيتكم فيديو جديد على القناة ديالي. هاد la vidéo البنات غادي تكون واحد la vidéo اللي مهمة البنات. انني قررت انني غادي ندير هاد la vidéo هادي، اساسيات الميك اب، شنو ضروري خص يكون عند اي بنت في la trousse ديال الميك اب ديالها. وداكشي علاش البنات جيتكم بهاد la vidéo. ما تنساونيش ب les likes ديالكم، ما تنساونيش اللي مازال ما اشتركش في القناه، اش كتسناو؟ اشتركوا في القناة وما تنساونيش ب les commentaires. اول حاجة البنات هي اساسيات الميك اب. ضروري عند كل بنت تكون عندها هاد la trousse ديال الميك اب ديالها. داكشي علاش البنات قررت باش انني ندير لكم هاد la، ما عارفينش اشنو ياخذوا وحايرين شنو ياخذوا الميك اب ديالهم. داكشي علاش البنات قررت انني ندير لكم وهاد la vidéo البنات كتكون des produits اللي زوينين بزاف بزاف بزاف، عن تجربه خاصه، ان هاد les produits انني جربتهم ومازال كنستعملهم وكنعاود ناخذهم، حيت البنات ما كنستغناش عليهم. داكشي علاش ضروري خص يكونوا عند اي بنت في la trousse ديال الميك اب ديالها. اول حاجة يا البنات اللي كنحتاجوها ضروري في هاد الحرارة هذه وفي هاد الشمس، اول حاجة واول خطوة يا اختي كنديروها قبل الميك اب ديالنا وضروري ومؤكد في هاد الحرارة هذه، هي يا اختي l'écran solaire ديالك. ضروري من l'écran يا البنات. l'écran في هاد الشمس كتحمي البشره. ضروري يا البنات خصكم تاخذوا écran ديال الشمس، لانه في هاد الحرارة، وانا يا البنات عن تجربه خاصة انني كنجرب هاد l'écran هادي ديال بيافين SPF 50%. الصراحة من احسن l'écran اللي جربت في حياتي، واخا الصراحة فيها واحد الريحة شوية ما غاديش تعجب، ولكن كتحمي من الحرارة ديال الشمس. كنديرها عرفتي البنات دابا تقريبا علينا عامين وانا كنديرها، والصراحة يا البنات احسن écran جربت هي هاد بيافين. الصراحة زوينة بزاف، فيها SPF 50% و invisible. بغيتو تاخذوها، المهم انا ها نتوما الشكل ديالها. الصراحة قربت تسالي ليا نيت. دايرة البنات crème crème وصافي، ها نتوما كريم يا البنات وصافي، هذا ما كان البنات. والصراحة écran ضروري في الشمس. وثاني حاجة يا البنات اللي ضروري في الميك اب ديالنا، ضرورية في la trousse ديال الميك اب ديالنا، هي البنات شي fond de teint اللي يكون كيغطي ويكون زوين بزاف وما كينشفش البشرة وما كيكمش البشره. انا البنات كنستعمل هذا ديال توب فايس. الصراحة يا البنات هذا ما لقيتش بحاله، من احسن les fonds de teint اللي جربت والله. الصراحة زوين زوين زوين. عرفتي فيه 12 ساعة، الصراحة كيبقى في الوجه ديالنا زوين بزاف. هاد ال fond de teint عرفتي البنات راه تسالى ليا، وان شاء الله راني غادي ناخذ واحد اخر بحالو، حيتاش كما قلت لكم البنات الصراحة ما لقيتش بحالو وما لقيتوش هنايا. داكشي علاش البنات غادي نعاود نشوف منين ن commander يه ولا حتى نمشي نسافر، وديك الساعة غناخذ بحالو، زوين بزاف. واختي ثالث حاجة اللي ضرورية في هذا الميك اب ديالنا هي اختي شي concealer اللي يكون كيغطي وما يكونش كيزرق البلاصة ولا ينشفها وتولي كتقشر. الصراحة البنات هذا ال concealer هذا خديته من افون، وزوين بزاف بزاف، سميتو باور ستاي. ها هو يا البنات، بالنسبة للبنات اللي بغاو ياخذوه راه كاين كيف افون تقريبا ديال شي 50 شي 60 درهم بحال هكاك. ولكن البنات الصراحة زوين زوين بزاف، ممكن كاع تستغناو على foundation وديروا غير هذا، الصراحة top. وحاجه اخرى اللي ضرورية في la trousse ديال الميك اب ديالنا يا اختي، وهي ماسكارا. ضروري البنات كنختاروا واحد الماسكارا اللي زوينة واللي كتكون زوينة بزاف على الشفيرات ديالنا وكتطلع الشفار مزيان مزيان مزيان. وانا الصراحة مؤخرا كما قلت لكم البنات انا جربت هاد الماسكارا ديال افون، الصراحة جربتها دابا تقريبا على شي 3 شهور ولا 4 شهور. هي الصراحة كتطلع الشفار وزوينه بزاف. هاد la marque هادي تقريبا اللون ديالها غادي للموف ديال افون البنات، هانتوما كيفاش دايرة. الصراحة زوينة زوينة بزاف، ولكن انا كنفضل essence، الصراحة essence الغوزيه و essence الخضراء، فيها الكحل والخضر، الصراحة top لا يعلى عليها. ولكن حتى هذه البنات راه زوينة بزاف بزاف، كتطلع الشفار وكاينه في افون. تقريبا حتى هي الثمن ديالها والله ما عقلت، شي 50 درهم بحال هكاك. صراحة زوينة كما قلت لكم البنات. هذيك هي الماسكارا اللي انا كنستعمل، الصراحة زوينة حتى هي بحال شكل ديال essence والبنات. ودابا كما قلت لكم البنات، وضروري وضروري ومؤكد من كحيله يا اختي ولا الايلاينر، ولا شكون اللي كيعجبو الايلاينر وشكون اللي كيعجبو اختي الكحل. المهم البنات انا كنستعمل هاد الجوج ديال الايلاينرات، كاين هذا ديال سكونداليس صراحة حتى هو زوين، هانتوما البنات هذا، وكاين هذا مشات لي السمية ديالو يا اختي. وانا كنستعمل حتى هذا الكحل هذا ديال الناس ديال زمان يا اختي، الصراحة زوين بزاف هذا الكحل هذا. هادو يا اختي انا ما كيتفارقش معاهم، اول مرة ما كنديرهمش صافي، ديما كندير ايلاينر وكحل من الضروريات ديال الميك اب ديالي يا اختي، ولكن هاد الصاد ضروري ما كنديروش الكحل حيت كيسيح هاد الكحل هذا، هذاك الشيء علاش يا اختي كندير غير الايلاينر. وصافي يا اختي هذا ما كان. شكون بحالي كيعجبو الكحل يكتبها لي في les commentaires. وضروري اختي غادي نبقاو في les palettes البنات، ضروري عند كل بنت خص تكون عندها شي palette nude. مهم راكم عارفين كما كتعرفوا ضروري خص تكون شي palette ديال ال eyeshadow. داكشي علاش اختي انا كنصحكم بهاد ال palette هادي، ها كيفاش كيجي ال packaging ديالها. هادي البنات زوينة بزاف بزاف، وانا كتعجبني شخصيا، كتعجبني هاد ال palette هادي. هانتوما البنات فيها الوان nude والالوان زوينين بزاف، هاد الالوان على شكل يومي وداكشي. هانتوما الوان هنا مفتوحة وهنا الوان nude. كما قلت لكم البنات ال palette ضروري خص تكون في la trousse ديال الميك اب ديالكم، ضروري ومؤكد، ضروري ومؤكد اختي. ال palette هذا اختي انا كنصحكم بهادي، صراحة زوينة بزاف وتا انا كتعجبني. فيها الالوان هكايا rose bébé، فيها هنا الالوان مفتوحة، فيها الالوان الترابيه. الصراحة انا كتعجبني هاد ال palette هادي وكنصحكم بها. وغادي ندوزو تقريبا اخر حاجة هي اختي les gloss ديالنا. كاين اللي كيبغي gloss mat وكاين اللي كيبغي، وانا يا البنات كنستعمل هذا ديال كيكو، وكنستعمل اختي هذا ال mat هذا حتى هو ديال lip gloss. هانتوما يا البنات زوين بزاف بزاف، والصراحة هذا اللون ديالو مفتوح، وهذا كيجي فيه gloss وكيجي فيه هنايا حمام مرشي شوية. وصافي اختي هذا مكان. ونسيت واحد الحاجة اللي ما بارطاجيتهاش معكم لانه البنات تسالى ليا ورميت الغشه ديالو. داكشي علاش البنات انا ما كنستغناش على مرطب ديال الوجه اللي كيرطب la peau، كتجي واحد la peau baby face من اروع واحسن les crèmes hydratantes اللي جربت في حياتي، هو هذاك ديال CeraVe الازرق. دابا الا لقيت شي فوتو ولا شي حاجة دابا نبارطاجيها معكم هنايا. الصراحة من اروع crème hydratante اللي شفتو في حياتي، كيرطب la peau لواحد الدرجة كتولي baby face، كتولي رطبه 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 لواحد الدرجة اللي ما تصوروش نهائيا. داكشي باش البنات كنصحكم ب crème hydratante ديال CeraVe. انا عندي la peau grasse، داكشي علاش البنات و sensible، داكشي علاش البنات كنستعمل الزرقاء، ولكن نتوما ممكن انكم تستعملوا اللي عندها la peau دهنية، اللي عندها la peau حساسة بوحدها، يعني كاينين اشكال وانواع. داكشي علاش البنات انا كنصحكم بالنسبة للبنات اللي بحالي عندهم la peau grasse، يعني la peau ناشفة، ننصحكم اختي بهذاك les crèmes hydratantes ديال CeraVe، من احسن les crèmes hydratantes اللي شفت في حياتي الصراحة، فن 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 فن. ان شاء الله دابا نعاود نبارطاجيه معكم، دابا نعاود ناخذو ونبارطاجيه معكم. انا ما كنستغناش عليه، ولكن دابا هاد المرة les ظروف مازال ما خديتش بزاف ديال les produits.